رنه. ما اخلهم يذلونك خوج وداعة عيوني. ما خلهم يذلونك خوج وداعة عيوني. ما خلهم يذلونك خوج وداعة عيوني. اخوج وانا ابرالك اجيب جيشين اقبالي. خوج وانا ابرالك اجيب جيشين اقبالي. ولا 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 خلهم يذلونك، ما خلهم يذلوني. من عيوني يا زينب لك راح انا اوديها، يا حجة صل بسرعة بعلي عبد الله عصريها. عبد الله عصريها. ما ترحل ابد همتي ذمه برقبتي انتي، ما ترحل ابد همتي ذمه برقبتي انتي. ولا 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 خلهم يذلوني، ما خلهم يذلوني. خوج وداعة عيوني. ما خلهم يذلوني خوج وداعة عيوني. اخوج وانا ابرالك اجيب جيشين اقبالي. خوج وانا ابرالك اجيب جيشين اقبالي. ولا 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 خلهم يذلوني، ما خلهم يذلوني. اسرج يا هوني اسرج يا شامل تطبيها، من الطفه مد ايد اشيل الشامر منها. الشام بايدي ارفعها وشم بالقاع اطبعها، شام بايدي ارفعها وشم بالقاع اطبعها. اقص راسي لي عهدوني، اقص راسي لي عهدوني. خوج وداعة عيوني. ما خلهم يذلوني خوج وداعة عيوني. اخوج وانا ابرالك اجيب جيشين اقبالي. خوج وانا ابرالك اجيب جيشين اقبالي. ولا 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 خلهم يذلوني، ما خلهم يذلوني. نحارب له تعب سيفي رجع بها تريحنا، سيف عيوني يا زينب لا نظرتني انا شطرنا. انا شطرنا. انا العباس من نزهق هور الجيش اطق هنطق، انا العباس من نزهق هور الجيش اطق هنطق. بعد بعد يا حلي اذوني، بعد يا حلي اذوني. خوج وداعة عيوني. ما خلهم يذلوني خوج وداعة عيوني. اخوج وانا ابرالك اجيب جيشين اقبالي. خوج وانا ابرالك اجيب جيشين اقبالي. ولا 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 خلهم يذلوني، ما خلهم يذلوني. إدارة الإنتاج بشار الساعدي وعلي اللامي. انا ابن القلع خبر، انا ابن الشطر مرحب، مو بس كل كتايبهم اهز الدنيا من نغضب. انا بخدمتك اني ابوي وبيك وصاني، انا بخدمتك اني ابوي وبيك وصاني. انا بحلو يوصلوني، انا بحلو يوصلوني. خوج وداعة عيوني. ما خلهم يذلوني خوج وداعة عيوني. اخوج وانا ابرالك اجيب جيشين اقبالي. خوج وانا ابرالك اجيب جيشين اقبالي. ولا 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 خلهم يذلوني، ما خلهم يذلوني. كلمات الشاعر علي الشمري، أداء وألحان الرادود الحسيني ملا حسين الحتامي، الإخراج والهندسة الصوتية حسين الزهيري، التوزيع فاضل الزيادي، الإشراف الفني غياب هاشم. أقص راسي لي عهده. تم التصوير والمونتاج في مؤسسة فنون بإدارة المصور علي هاشم الحميداوي.